ومعلقه بحال هادي في الليل وفي الصباح. قولي بالسلامه الكحه. بنين ومفيد. كنخليه واحد نص ساعه، ومنين كنحسو به طاب شي شويه بحال هكا كنخليوه، نحيدوه من هنايا، كنخليوه يتسخطر مزيان، ومن بعد كنطحنوه. واحد الحاجه البنات، هاد الثومه هادي ما نخليوش بحال هكا، غنحاولوا نمعسوها بحال هكا. هانت نعسوها كامله، نمعسوها بحال هكا، نخرجوها من هاد القشره باش ما تبقى لناش هاد القشره ما غاديش تبغي تطحن. ودابا كتجي المرحله النهائيه اللي هي غادي نطحنوه. ودابا غادي نزيدو زيت البلديه، الجهد اللي غيتطحن لينا فيه هادشي. ها هو الخليط ديالنا كيجي على هذا الشكل، شفتوا؟ واخيرا كنتمنىكم تجربوها لانها جد مفيده للكحه وغتساعدكم بزاف. وانا درتها بهذه الطريقه لانها كتكسر الجهد ديال الثومه وكتولي كتبقى بنينه، يعني ما كتحسوش كاع واش كاينه الثومه ملي كتبخر واحد شويه. وكذلك كاين اشخاص اللي كيشدوا هذيك الوصفه كيخمروها واحد السيمانه ولا 20 يوم عاد كيبداو ياكلوها، ولكن لا ماشي بالضروره، يمكن لكم تبداو بها منين تصاوبوها. وبالصحه والراحه، ونتمنى الشفاء للجميع. شكرا على التتبع، خليوا لي لايك ومشاركه. مهم الفيديو راه تصور من الاول حتى الاخر، ما عرفتش شنو وقع، وتقطعوا ليا الفيديوهات الاولين فين كاين شريحه والثومه. بالنسبه للشريحه راه شريحه عاديه اللي توفرت لكم، وبالنسبه للثومه من الافضل تكون حمراء. ومن بعد كنحطوهم يتبخروا وكملوا الوصفه، راها كاينه.